هو انتوا يا جماعة متفاجئين ان منتخب مصر خرج من بطولة افريقيا ولا عاملين متفاجئين؟ هو حضراتكم مصدومين ان احنا خرجنا من بطولة افريقيا ولا بتمثلوا ان انتوا مصدومين؟ يعني هل منتخبنا كان اللي هو الاداء القوي والنتائج الكبيرة والتألق وجينا خرجنا من الكونغو فكلنا اتصدمنا يا عيني؟ ايه ده؟ مش ممكن، احنا ازاي نخرج بالاداء ده؟ ولا الجواب كان باين من عنوانه، الأداء السيء طوال البطولة. 4 مباريات لعبناها في كأس الأمم الأفريقية ما كسبناش ولا ماتش. ده أنا حسيت إن إحنا بنلعب في كأس العالم. يعني ممكن في كأس العالم أتقبل إن إحنا ما نكسبش ولا ماتش نتغلب، لكن بنلعب في كأس الأمم الأفريقية يا راجل يا مسلم يا مؤمن ونتعادل ال4 مطوشة. ده كمان زيد على كده إن أنت لعبت مين في ال4 مطوشة؟ انت بتلعب راس الاخضر وبتلعب موزمبيق وبتلعب الكونغو وحتى منتخب غانا بتلعبه وفي اسوأ حالاته. اما لو كنا لعبنا السنغال ولعبنا المغرب ولعبنا نيجيريا ولعبنا الناس دي كنا عملنا ايه؟ يعني هل وصل بينا الامر ان احنا في 4 مباريات بنجيب 7 اهداف وبيدخل مرمانا 7 اهداف؟ يا جماعة احنا كنا بنلعب بطولات افريقيا ممكن في البطولة بيدخل فينا هدف او 2 او 3 بالكتير، لكن في 4 مباريات 7 اهداف. مفيش مباراة واحدة خرجنا بيها كلين شيت وجايين عاملين مصدومين وعاملين متفاجئين. ده وضع طبيعي جدا واكتر من الطبيعي كمان. احنا من الاول ما نستاهلش اساسا ان احنا نوصل. احنا وصلنا في الاخر كده بمعجزة من عند ربنا سبحانه وتعالى. منتخب موزمبيق اللي كان مغلوب من غانا 2-0 واحنا بره البطولة جاب جونين في اخر دقيقتين ووصلنا كده، يعني اللي هو بالبركة يلا، لكن ما نستاهلش ان احنا نوصل. واتكشفنا قدام الكونغو 120 دقيقة قدام منتخب الكونغو، ما عملناش جملة واحدة، ما عملناش لعبة، ما قالناش 3-4 باصات على بعض. ده منظر منتخب عاوز ياخد بطولة؟ بطولة ايه اللي ناخدها؟ ده احنا لو كنا وصلنا للنهائي ولا اخدنا البطولة بالمستوى ده تكون دي اكبر عملية نصب حصلت في التاريخ الحديث. اما منتخب مش شايف قدامه وعاوز يروح ينافس بطولة ايه اللي تنافس عليها؟ يلا يا حبيبي اتكل على الله على بلدك وارجع، روح شوف مشاكلك هناك وحلها. شوف ازاي او مين المسؤول ان انت تظهر بالشكل ده. منتخب مصر اكبر منتخب في افريقيا و7 بطولات، واللي منيم افريقيا من المغرب واللي كان بيعمل وكان بيسوي، يروح يكون منظره بالشكل ده؟ ايه يا جماعة اللي احنا وصلنا له ده بجد؟ يعني ايه اللي احنا وصلنا له ده بجد؟ مين المسؤول عن الكلام دوت؟ المسؤول ده لازم يتحاسب. فين كابتن حازم امام؟ هو اللي بلانا بروي فيتوريا اللي هو ما يصلحش من الاول انه يدرب منتخب مصر. يا جماعه روي فيتوريا ده عمره في حياته ما درب منتخب. طول عمره السي في بتاعه بيمسك انديه. يعني اول منتخب يدربه في تاريخه روي فيتوريا منتخب مصر. زيد على كده ان روي فيتوريا عمره ما اشتغل في افريقيا، يعني برضه اول مره يشتغل في قاره افريقيا مع منتخب مصر. هو احنا حقل تجارب؟ هو انت جاي تجرب فينا؟ هو انت جاي تكون خبراتك بعد كده لو نجحت في افريقيا على حسابنا احنا؟ يوم ما تختار مدير فني يمسك منتخب مصر ويكون اجنبي لازم تشوف مدير فني يكون ليه خبرات في افريقيا، لعب بطولات افريقيا قبل كده. وعندك الامثله موجوده كتيره، هيرفي رينارد موجود عندك، وامثله مدربين كتيره دربت قبل كده منتخبات افريقيه. لازم تجيب مدير فني يكون مسك منتخبات. طبيعه التدريب بتاعت المنتخب غير النادي. روي فيتوريا ده طول عمره بيمسك نوادي، هو واخد ان كل يوم لعبته معاه، واخد ان يكون في محترفين وموضوع تاني خالص، لكن المنتخب بيكون ليه حسبه تانيه خالص. كمان ان انت جايب روي فيتوريا ب 200,000 دولار يا راجل. يا راجل هو احنا ازمه الدولار اللي احنا فيها والمواقف اللي احنا فيها راح تجيب لي مدير فني ب 200,000 دولار؟ يا ريته حتى عمل بيهم حاجه، ممكن ساعتها نسكت نقول مش مشكله هندفع بس المنتخب ياخد بطوله، المنتخب يبقى ليه شكل. لكن بالمنظر ده حرام. وهي تيجي في الاخر تمشيه يقول لك عايز شرط جزائي وعاوز 3 شهور 600,000 دولار. مين اللي يتحاسب على الكلام ده يا جماعه؟
هي القصه في الاخر لما المنتخب يفشل في بطوله ان المدير الفني الاجنبي يشيل شنطته على كتفه ويقول لك سلام عليكم ويروح؟ لازم الامور بعد كده يكون في تقييم احسن من كده. لازم الناس اللي تدير الرياضه في مصر تكون ناس بتعرف تدير رياضه. احنا بنجيب نجوم اسماء قديمه وخلاص وانزل ودرب ولا انزل ودير. هل كابتن حازم امام عنده الرؤيه في الاداره ان هو يتولى الاداره الفنيه ان الراجل بيدير الكره المصريه؟ لا، مش موجوده عنده. هو عشان كان لعيب كبير لازم يكون اداري ناجح؟ مين اللي قال كده؟ كابتن محمد بركات برضه هو اللي هيدير الكره المصريه مع حازم امام؟ برضه نفس الامر، ما عندوش الخبرات. الناس دي انا اسف يعني مكانها في الاعلام، لكن تشوفوا ناس تعرف في الاداره بجد وتيجي تشوف حل في الكره المصريه. مع احترامي الكامل للاستاذ جمال علام. مين جمال علام ده يا جماعه اللي يبقى رئيس اتحاد الكوره، رئيس اكبر منظومه بتدير الكوره في مصر؟ مين اللي قال كده؟ احنا ما نعرفوش اساسا، ولا عمره لعب كوره، ولا نعرف هو مين، ولا وصل للمكان ده ازاي. بجد بقى عايزين نفوق شويه بقى، احنا بيصعب علينا منظرنا كده. اتفرج، ده لو حد من اي دوله تانية بيتفرج على ماتش امبارح يا راجل، ده يجيله جلطه، يجيله شلل من القرف. اللي 120 دقيقه مفيش كوره بتتلعب، مفيش باص بيتعمل. ده منتخب مصر، ده منتخب مصر، ودي لعيبه دوليه. جايبين مدير فني شخصيته ضعيفه، مدير فني فنيا ضعيف. والمجاملات لازم المجاملات دايما وابدا تكون موجوده في منتخب مصر. يعني انا ممكن اتقبل لو اللي بيجامل مدير فني مصري، ماشي خلاص، عامل حساب لده وخايف من ده وقلقان من ده وضغوطات من ده، ممكن نتقبلها. لكن يا راجل تحصل مجاملات من مدير فني اجنبي اللي هو مفروض جاي من بلدهم ما يعرفش حد. احمد حجازي اللي هو لا جاهز ولا قادر ولا عارف بيلعب اساسي ليه كده وخلاص. محمد النني اللي مشطب كوره ما بيلعبش في الارسنال هناك، راجل مشطب كوره لازم يلعب اساسي ويدمر لك الدنيا في نص الملعب. واحد برضو زي اسمه ايه دوت احمد سيد زيزو، بيلعب ليه اساسي في منتخب مصر يا جماعه؟ بقاله سنتين بيلعب اساسي في المنتخب، لا عمل اسيست ولا عمل جون. ليه؟ عشان احسن لاعب في مصر ولا مش عارف الضغوطات وضربات الجزاء. انا مالي بالكلام ده كله. واحد مجتهد زي ياسر ابراهيم ما يلعبش، واحد زي كهربا كان متألق ما يلعبش، واحد زي حسين الشحات ما ينضمش من الاساس. ايه يا عم العك وايه القرف ده؟ وعاوز ربنا يكرم؟ ربنا عمره ما هيكرم طول ما في ظلم وطول ما في مجاملات. ربنا بيكرم لما يكون في عدل. العدل هو اساس الملك. عشان كده عمرنا ما كنا هننجح ولا هننجح بالمنظر ده. كل اخفاق بيحصل للمنتخب نطلع نقعد نقول الكلمتين دول والناس تتعاطف ونسخن، وبعد كده خلاص هيجي يقول لك ايه، احنا خلاص هنمشي فيتوريا الدور كده على المصري. ما احنا ماشيين في مصر هنا ايه، مره اجنبي ومره مصري، مره اجنبي ومره مصري. يلا روح دور على مصر بقى اي حد، حطه شهرين ثلاثه، ايه ده تعبان مشيه، وروح بقى اجنبي واقعد عيد في نفس القاره. يا جماعه الموضوع لازم يبدا من البدايه، من الاداره، من الناس المسؤوله عن الاداره في الكوره في مصر تتغير. عايزين نشوف وجوه جديده، وجوه اداريه ناجحه، ناس عندها علم، ناس عندها خبره. مش اي حد يجي عشان كان لاعب حلو نمسكه يدير الكره المصريه ويبقى ده منظرنا في الاخر. وكل مره اي حاجه تعدي مرور الكرام. بطوله نخرج من الدور الاول عادي، زي ما حصل برضو في 2019 هنا في مصر عادي. خسرنا كاس العرب عادي، ما وصلناش كاس العالم عادي، السنغال نهائي كاس الامم اللي فاتت عادي. مفيش حساب، مفيش حساب في مصر. محدش بيتحاسب من المسؤولين عن الرياضه في مصر. عشان كده بيبقى مطمن وهو قاعد. لكن لو في حساب لاي مسؤول رياضي في مصر هيفكر 1000 مرة قبل ما يجيب مدرب أو قبل ما يعمل فكرة أو ينظم بطولة أو يعمل حاجة، هيفكر. لكن هو مش همه حاجة. إحنا دمنا يتحرق ومنتخبنا يظهر بالصورة دي وهم ولا في الدماغ. عدي يا بلدينا. في النهاية بنتمنى كل الخير لمنتخبنا وكل الخير للكرة المصرية، إن يا رب يرزقنا بناس بتفهم وناس على قدر المسؤولية تاخد منتخبنا وتاخد الكرة المصرية وتاخد مسابقة الدوري العام لمكان تاني بإذن الله الفترة الجاية. عشان كل الدول اللي حوالينا العربية والأفريقية عمالة تتقدم وإحنا للأسف بنرجع لورا. في النهاية بحب أشكر حضراتكم. كان معكم عمرو مصطفى، نسر الجزيرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.